إلغاء جون كوك متابعة نامجون على الانستغرام أثارت كثيرا من الجدل في السوشيال ميديا، حيث تبعه إلغاء نامجون أيضا لمتابعة جون كوك. أثار ذلك جدلا واسعا على وسائل التواصل الاجتماعي، حيث انتشرت تكهنات حول وجود خلاف بين العضوين. وصل الأمر إلى التساؤل عن مستقبل علاقة أعضاء فرقة BTS كعائلة واحدة. بعض المعجبين اعتبروا هذا التصرف دليلا على غضب نامجون من جون كوك، بينما رأى الآخرون أن الأمر لا يعد كونه خطأ تقني أو سوء فهم بسيط. هذه الحادثة غدت شائعات قديمة حول تفكك فرقة بعد عودتهم من الخدمة العسكرية في يونيو 2025. أثار بكاء الممثل سون جون كي خلال حديثه عن أداء فيلم بوكوتا سيتي أوف ذا لوست في شباك التذاكر تعاطف الكثيرين. عبر الممثل عن حزنه لمعاناة الفيلم، مشيرا إلى الوضع الصعب الذي تمر به السينما الكورية. أكد سون جون كي على جهود الممثلين في تقديم المحتوى يسعد الجمهور ويخفف عنهم، قائلا: تعاني السينما الكورية، لكن الممثلين يعملون على خلق محتوى يريح الجمهور ويقويه. الحديث عن هذا يخنقني. شكرا لكم. حتى الآن لم يجذب الفيلم سوى 400 ألف مشاهد، وهو رقم ضئيل مقارنة بالدراما الكورية الأخرى. أثار إعلان عن تعاون ليسا عضو فرقة بلاك بينك مع المغنية الأمريكية دوجا كات في ألبومها المنفرد القادم ألتر إيغو حماسا كبيرا بين محبي الكيبوب ومستخدمي الإنترنت على نطاق واسع. انتشر الخبر بسرعة البرق عبر منصات التواصل الاجتماعي، مشعلا نقاشات حادة وتعبيرات عن الإعجاب والترقب. عبر المعجبون عن سعادتهم بهذا التعاون الفني الذي يجمع نجمتين عالميتين من عالمين موسيقيين مختلفين، متوقعين مزيجا فريدا ومبتكرا.